اقرا ما اقرا، اقرا ما وعلي من قارئ. هاي ورقتين قارئ كله مجال، كله مجال. ورقتي الحمد لله وشكرا يا حليوه خليج يا حليوه. غير يجون ولك وتاخروا. Let me take my time to say that you're more than the finest, babe. We got no time to waste. Let me hold that talk. Oh, so beautiful, no breakups, it's all natural, no makeup. Feel kinda like I shine. قاري شيء؟ ابد. كل شيء ما قاري انا. بس ورقتين هي مهمة تعال. انا ترى بس هاي يا معود، هاي. غير المقدمة مال يا مقدمه يا مقدمه. مال واسام ترى انت. الزهرة. عليك. جيني بالثور اللي بعد وين؟ كنت نايم صدق كذب تقول عندنا امتحان انت ما تستحون. اكيد. شنو قاعد اقرا؟ شنو هالسوالف؟ اقول لك انا قاعد ما ابي احلف مرات الامتحان بدل. تعال يا معود بس اروح انام يا سالم. شو راح الزهرة؟ عسى يا وش اقول لك تعريف صعب ما ينقل وروح لابوي تركي درجه اولى. هسه معدل 89 شلون؟ ساعة كلها هيك تعب. جاوبنا انا اطلع 85. وخر وخر. انا اطلع 85 ليش؟ القراية وشهر كامل معدل 89 وخري. انت من اخذت المساحة طلعت لي. يا مساعد انت ما تعطيني مقتاطع. اشياء دفتري. وخر. ترى مو حكي هذا. شكو؟ اطلع معدل 91 ليش؟ الله ما يرضى ليش؟ عيب عليك، ايش لا تلاسل، ايش لا تلاسل، ايش ودي اسكت انا كلش. شو المحاكي؟ حسبي الله ونعم الوكيل. ايش بيك راح تبكي؟ ستة لك طالع بستة، طالع بستة لك بابا، لك طالع بستة. خلك كبير. ايش قد؟ خمسة اليوم محسوبين يا ستة طالع. لا تتفاجئ، لا تتفاجئ. العام بس قد طلعت؟ 9. هالسنة بس قد طلعت؟ ب8 يا ناجح يرفع ايده، مهندس عين وعينه، ناجح يرفع ايده. سويتوا كرادة؟ كرادة؟ سيارة ولا تاكسي؟ لا ما نفوت.